مرحبا بكم في القناه ديالي. انا اليوم جبت لكم وصفه جديده وبغيت نشاركها معكم ان شاء الله. عندي هنايا شريحه عندي كحله، انا جبتها كحله، وعندي هنا الثومه، القياس ديال الثومه اللي درت، وعندي الشريحه انا فكيتها بحال هكا نيات، وغادي نشد ندير ليها الثومه وسطها بحال هكا. هاهي هنا درتها فيها، وغادي نبخرها في الكاس وهي مزيانه للبرد، مزيانه للبرد البنات، زوينه هي الشريحه. بحال هكا نيات. وملي غادي تبخر غادي نمعسها مزيان بالفرشيطه، وغادي نديرها فواحد القريعه، وغادي نزيد عليها الزيت البلديه، واحد المعلقه ديال الزيت ديال سميتو ديال العسل الحر، نزيدها معاه مزيانه. وغنبقى نستمر بحال هكا حتى غادي نكمل، وغادي نديرها في الكسكاس. دابا ملي كملت الشريحه ديالي ها هي كيفاش. دابا غادي نسدها في الكسكاس، كل واحد على حسب. انا درت نص كيلو هو اللي درتو. هي زوينه، عادي اللي بغى يدير البيضه يديرها، اللي بغى يدير الكحله يديرها بحال دابا غنغطيه بواحد البلاصيفه حتى تتبخر ديك الساعه، وغادي نرجع معاكم. ودابا غادي نديرها في الكسكاس فور. بعد ما الشريحه ديالي تبخرات، ها هي كيفاش جات بحال هكا كتجي. ودابا غادي نطويها هنايا. صراحه البنات مزيانه للبرد، ودابا جاي غير البرد، الوقيته ديال البرد مزيانه وكتزيد المناعه. ودابا غنعسها مزيان كيف ما كتشوفوا، وغادي نشوف واحد القرعه ديال الدجاج، وغادي ندير القرعه ونزيد عليها الزيت البلديه، ونزيد عليها معلقه ديال العسل الحر ديال الليمون. وكل واحد اللي بغى يدير فيها غير الزيت يدير ليه، كل واحد على حسب المكونات اللي عنده في الدار. وبالنسبه لهذه اللي بغى ياكل هي ياكلها من وراء العشاء، معلقه من وراء العشاء مزيانه، وما يشربش الماء. هي مزيانه صحيه وتتحيد تحفه. انا غنزيد عليها معلقه ديال العسل ديال الليمون، عسل حاره، اللي بغى يكثر يكثر. والزيت البلديه، واخا تكثروا الزيت البلديه راه مزيانه. كتجي معسله بحال الكوفيتير. هذه الثومه ما تتبقاش باينه نهائيا، كتجي غابره مع داك العسوليه، كتجي لذيذه. ودابا غادي نصايبها في هاد القرعه الدجاج عندي ديال الكوفيتير. بسم الله. وغادي نحتفظ بها في الثلاجه، فين ما نبغيها غادي نجبد القريعه ديالي وناخذ منها. صراحه
صراحه البنات جربوها هايله بالتشريب، جربوها زوينه وما تتخليش البرد، وحتى الكحبه ما تتخليهاش مره نهائيا، وحتى الدراري الصغار مزيانه ليه. كيلو خرج ليا قريعه، ها هي كيف ما تشوفوا القرعه ديالي ها هي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، وما تنسوش ليا ابوني، وخليوا لي الراي ديالكم بالتعاليق، وبالصحه والراحه.